تحذيري الاولاني وهذا محذورين الحريق. اول حاجه الثاني يجي من تروح لهون وحده هون. لا وحده هون. اول صاروخ هون جنب بنيه تحت بيتي وهذيك يجي خرشيم. ثلاثين سطح. هيدا الحدث الثاني جامعة كليتنا. الو قالت له وين؟ خدها جاهز يلا. الو حتى الو وقعت بالكاميرا خدها هيدي لازم تاخدها. عرواس ها؟ ايه هيدي هي عرواس. نفس المطرح. نفس المطرح. هيدي ماشية. جبتها. جبتها. شو هذا؟ واحد فجر ضرب كيف كده ممكن يحطوا زعيم المطيرات وعيدك شمال في شجر يلا بيعدوا العالم. وأول ما فقنا الصبح كان في ريحة دخان قوية والدخان واصل للسماء. بلشنا ننزل لنشوف شو عم بيصير. طلع عم بيقولوا انه في مولدات لبيت الطقوش مولعين. والمولدات مولدات للكهرباء كلهم ولعانين. طفش سيارة يا زلمة عم بيطفي فيها موقف. شفته يا محمد شو واصل